البنت اللي بتوصل الدليفري دي كانت متأخرة، دخلت بسرعة على مكتب الراجل اللي طالب الأوردر وهي بتجري، اتكعبلت ووقعت. صاحب المكتب قال لها بالراحة يا بنتي، ليه بتجري كده؟ قالت له أنا آسفة جدا علشان اتأخرت على حضرتك. قال لها مش مشكلة، سيب الأكل خلاص. فقعد يتكلم مع السكرتير بتاعه ولاحظ إن البنت واقفة، فقال لها في حاجة؟ قالت له في الحقيقة أنا كان ليا طلب صغير بس مكسوفة أقوله لحضرتك. قال لها اتفضلي قولي. قالت له أنا كنت عاوزة أملأ إزازة المية دي. فطلب من السكرتير بتاعه ياخد إزازة المية ويملاها. في الوقت ده البنت طلعت عيش من الشنطة بتاعتها وكانت بتاكل فيه بسرعة. قال لها اقعدي طيب ارتاحي وكلي بدل ما انت واقفة. السكرتير جه وجاب معاه ازازة المية. في الوقت ده تليفونها رن، المستشفى بيبلغوها انها لو ما دفعتش مصاريف العملية بتاعت جدتها لحد بكرة هيخرجوا جدتها من المستشفى. البنت فضلت تعيط، فصاحب الشركة قال لها اهدي يا بنتي، كل شيء وليه حل. هي جراحة جدتك هتكلفك قد ايه؟ قالت له 20,000 يوان، وأنا ليا شهر بشتغل دليفري ما حصلتش إلا 5000 بس. فقال لها طيب أنت خريجة إيه؟ قالت له أنا خريجة جامعة. فهنا قال لها طيب أنا عندي حل، في وظيفة عندي لسه فاضية، تقدري تيجي تستلمي الشغل عندي من بكرة، وهديكي مرتب كل شهر 10,000 يوان. ومبدئيا كده دول 30,000 يوان، ادفعي منهم مصاريف جدتك وهخصمهم من مرتبك كل شهر. بعد شهر بالظبط صاحب الشركة بيمر على المكاتب، لاحظ ان في بنت نايمة على المكتب. دخل حاول يصحيها، البنت ما صحيتش. بقى يبص في الأوراق اللي موجودة على المكتب، اكتشف حاجة ما كانش متوقعها. كل الأوراق دي اللي موجودة على المكتب بخط يد البنت، الخطط الجديدة اللي اتقدمت للشركة، والشركة كسبت من وراها مكاسب كتير جدا. هنا صح البنت وقال لها انت ايه اللي منيمك هنا؟ قالت له معلش اصل انا طول الليل سهرانه بقعد اعمل خطط للشركه. قال لها يعني الخطط اللي اتعملت في الفتره الاخيره انت اللي عاملاها؟ قالت له في الحقيقه ايوه. قال لها طيب هاتي حاجتك وتعالي ورايا على المكتب. اللحظه دي جاب رئيسه القسم وقال لها انت اللي عامله الخطط اللي كسبت الشركه الفتره الاخيره؟ قالت له ايوه، ما انا طول عمري بعمل خطط للشركه. هنا جت البنت، فسأل البنت قدامها مين اللي عامل الخطط دي؟ قالت له انا اللي عملت الخطط دي، رئيسة القسم طلبتها مني. في اللحظة دي قال لرئيسة القسم انت انسانة كذابة وبتحبي تطلعي على مجهود غيرك، وانا ما اقبلش بده. كل المكافآت اللي انت اخدتيها ترجعيها للبنت، والبنت دي من النهاردة هي رئيسة القسم، انت هتشتغلي تحت ادارتها. فهنا رئيسة القسم اعترضت وقالت له ده ظلم، معلش اديني فرصة تانية وانا اكيد هتغير. قال لها مفيش فرصة تانية، يا ترجعي لها الفلوس وتشتغلي تحت ايديها يا تمشي من الشركة. ايه رأيكم في قرار المدير؟ هل كان من المفروض ان هو يصبر على رئيسة القسم ويديها فرصة تانية، ولا اللي عمله ده صح؟ منتظرة ردكم في التعليقات، وصلوا على النبي.